اهلا بكم. هي عيشتنا زينة وتكمل توزوزها شوية تزينة على زينة. باش نعملوا حاجة سهلة على الاخر، دجاج في ال four، اما دجاج mariné ب sauce بالهريسه، والهريسه تا زينة راهي بنينه راهي بنينه راهي بنينه. قلت لك بنينه بنينه. donc اول حاجة باش ناخذوا صحفه كبيرة باش نحطوا فيها هريسه، نزيدوا عليها زيت زيتون، شوية ثوم مرحي، زعتر، شوية كليل، ملح، فلفل اكحل، وفي الاخر شوية بابريكا. هذا الكل تو باش نزيدوه شوية ماء، وتو باش ناخذوا الدجاج باش نغطسوه في الخلطة اللي عملناها. وهذا توا يتغطى بالسيلوفات ويدخل minimum نص ساعة في ال frigidaire. ال marinade والدجاج عداو ساعة غير ربع في الفريجيدير، تنجم تخليها ساعة ساعتين ثلاثة، قد ما تخليها قد ما خير، يشرب الدجاج ال marinade الكل. توا باش ندخلوه لل four يلزمنا نزيدو معاه شوية garniture اللي تحب. انا هنا باش نعمل كعبات بصل، خليهم كبار شوية، باش ناخذوا كعبات بطاطا، مش لازم تنحي القشرة، غسلهم مليح حكهم مليح ونقصوهم des rondelles. توا باش ناخذوا حاجة تدخل ال four، نعملوا لها papier cuisson ونفرشوا الخضرة نتاعها. باش نرمي معاهم سنين ثوم، 3 4 سنين، وتوا باش نحطوا دجاج فوق الخضر. عندي هنا كعبات champignons باش نزيدهم زاده من فوق هكاك، لا تقصهم لا شيء، حطهم كاملين. في الاخر بكل باش نسقيو بك ال marinade. ياك هو فات ال recette. ال plat هذا باش يدخل ال four نص ساعة 35 دقيقة، امورنا واضحة وفات ال recette وبنا ما نحكيلكش. زينة عيشتنا زينة.